سلام البنات والعيالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ مبروك عليكم رمضان، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة والهنا وراحة البال يا ربي. كي درتو مع شي رمضان؟ كي درتو مع شي شقا، مع شي فطور، مع شي جرا جري عليا نجري عليك؟ واش كيوصل عليكم المغرب وانتم باقين في الكوزينه؟ نقول لي ضروري من شي مرات كيلقاك المغرب باقا في الكوزينه. ياك بعدا بخير، مزيانين، مرتاحين؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو مرتاحين، ومبروك عليكم هاد الشتيوه. والله الا زعما الشتا جات وقيتها في شهر 3 نيت، هادي هي وقيت الشتا وتوحشناها. ما شاء الله شحال ديال الشتا دازت هاد السيمانه، كثريه اليوم تبارك الله ما شاء الله، الشتا خيط من السما تبارك الله ما شاء الله. ايوا مهم جيت لكم بواحد الفيديو زوين، واحد الرشيمه طلعت فنه، طلعت زوينة. مهم كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تشوفوا المراحل. المهم اللي مولف كيشوف الفيديوهات ديالي راه عارف المراحل، راه كنبداو بالتقطاع. هذا راه سكوتش ديال درهم ديال اليدين. بالنسبة اللي تقدري تجيبي أربعة من هادو. دابا انا وحده، دابا وحده ديال درهم دارت ليا يديا من الفوق. اما بالنسبة لك نتيا مثلا اللي بغيتي ديري يديك كاملين، حيت انا كنجيب غير وحده غير باش نصور. بالنسبة لك نتي غتجيبي 4 باش وحده كل وحده ديال كل هذا ديال درهم هاد الطابلو صغيور يدير لك الفوق، واحد يدير لك الوسط، واحد يدير لك الفوق، واحد يدير لك الوسط. فهمتوني؟ بالنسبة اللي غادي يتفرج في الفيديو اول مرة، اما اللي مولف كيشوف الفيديوهات راه عارف الطريقة وعارف كيفاش كنقطعو كيفاش كنخدمو. المهم بالنسبة اللي يشوف الفيديو اول مرة، المهم ما تنساونيش من like وشي commentaire زوين تحفيزي باش نعاود نصور لكم فيديوهات اخرين وصافي. واللي بغى ينضم للقناة مرحبا به، هذا ما كان. وهاد الحنة هادي راه تنفعكم في هاد العواشر وفي هاد رمضان، في هاد نهار 27 نهار العيد. بالنسبة للبنيات الصغار دابا ندير لكم شي فيديو ديال البنيات الصغار، فيديو ولا اكثر ندير لكم ديال البنيات الصغار باش اللي ما قريباش للنقاشه واللي ما عندهاش الفلوس واللي بعيدة واللي في بلاصة اللي ما فيهاش النقاشات. المهم حيت كاينين الناس كيكونوا في بلايص بعاد، كاين الناس كيكونوا في المهم هادي راه زوينة. هذيك الحنة ديال البوماده راه تدير 160 اولا 10 دراهم على حسب كل واحد باش كيبيعها، ما بين 160 و 10 دراهم. اذا اكثر سؤال كيتصيفط ليا بشحال كدير وفين كتباع، هذه كتباع عند العشابه والعطاره، دوك اللي كيبيعوا العشوب وداك التخربيق. وكدير 160 اولا 10 دراهم على حساب كل واحد باش كل واحد بشحال كيبيعها. وانتبهوا la date، راه تيكون فيها la date، راه شي مرات راه تيكون التاريخ وافي، راه كتجيبها كتلقايها كحلة ما كتلقايش فيها كاع اللون. خاصكم تشوفوا la date باش تكون التاريخ ديالها جديد وباش تخرج لكم اللون زوين. ايوا صافي. والسكوتش راه كاين داك الطابلو الكبير ديال 5 دراهم، وكاين هاد الصغير، وكاين ديال الرجلين، هادو هما اللي كاينين. وديك الساعة انت كتاخدي اللي بغيتي. وبالنسبة للبنيات راه مزيان اليوم، ما خفتو منها والو. زعما انا بالتجربة ديالي الخاصة عاوتاني، والناس اخرين ما كنقدش انا ندي التقليد نقول راه مزيانه لكل شيء. المهم الواحد يجرب وصافي. بالنسبة للبنيات الصغار كنديرها انا لبنتي ما كيوقع لها والو، ولكن بالنسبة لك انت باش ما نقولكش لا راه مزيانه 100%، جربيها لها في شوية وشوفي واش ما دايرة لها لا حساسية، ما دايرة لها حتى شي حاجة، عاد ديريها. باش ما نديش انا التقليد ونقول لك لا بالنسبة للبنيات الصغار وكل شيء، لا ديريها بعينك مغمضين الله اعلم. كل واحد والبشره ديالو، كل واحد والجلد ديالو. فهمتوني اش بغيت نقول لكم؟ كل واحد والجلد ديالو، كاين اللي جلدو حساس، كاين اللي البنيات اللي تيكونوا جلدهم حساس، كاين اللي لا، على حساب. ما انتي جربي لها شوية، لقيتي ما دايرة لا والو ديريها، لقيتيها ما والمتاش خالطي الحنة ديال الدار ولصقي السكوتش وديري ليها غير الحنة العادية، وكممي ليها يدياتها بشي كتانه وخليها بحال داكشي ديال بكري. المهم الحنة تكون قاصحة قاصحة شوية باش ما تدرعش وتخسر لك. وحاولي ديري في دوك البلايص اللي يدي ما كتتناش باش ما تضيعش، باش البنية ما تحركش يديها وتخسرها. المهم ديريها لها بحال هكا وتخلطي الحنة وديري لها خفتي من هادي. اما لا زعمتي وجربتيها لها وما دارت لها والو ديريها. هادي الشيء اللي تسالوني انا، ما تنقدرش نحكم على واحد الحاجة اللي انا غير شارياها. فهمتوني اش بنقول لكم؟ حتى انا غير شاريه، ما نقدرش نحكم على واحد الحاجة انا ما مصوباش بيدي باش نقول لكم مزيانه 100%. المهم الواحد الى عجباتو وجربها والماتو يتوكل على الله ويديرها. اللي جربها ودارت له حساسية ولا شي حاجة، المهم انا بالتجربة ديالها الخاصة ليا ولا لبنتي الصغيرة ولا ما دارت لينا حتى شي حاجة، وما عمرها ما دارت لي شي حاجة. هادشي اللي غنقول لكم، حيت كاينين اللي كيسولوا واش ما كديرش حساسية واش ما كديرش. مهم راه ما كديرش ليا انا بعدا، والواحد يجرب في يديه ولا يجرب في شي بلاصة اللي تيكون الجلد رطب شوية، ويخليها واحد شوية ويشوف واش ما جاتو حكه، ما كاين حموريه، ما كاين والو، ديك الساعة تقدري ديريها وصافي. هاد الرشيمه راه طلعت فنه، والله الا طلعت فنه وزوينه ما شاء الله جات. وراه انتم راك تكونوا شفتوني في الفيديو، راه ما تنكونش دايرة الرشمه في راسي déjà، نكون زعما درتها في راسي عاد خدمت الكاميرا عاد بديت كنصور. راه كنهز وكنصور direct وكنبدا كنحط وكنبلاني في داك الساعة وانا كنصور وكتطلع النتيجة تبارك الله زوينة، كتطلع فنه. المهم هاد الرشمه راه عجباتني، جات زوينة، نتمنىكم تجربوها في هاد العيد ولا نهار 27، ولا لا كانت عندك شي عراضه هكا راه ديريها بحال هكا. الا كنتي معروضة لشي فطور مثلا ديريها، تجي دوزي بها. المهم داك النهير ديال العراضه وراكي مع الشغل راه دغيا كتحيد وتعاودي ديري واحدة اخرى. المهم بعدا تمشي بيدياتك عامرين بالحنه بعدا معروضة وانتي هي هذيك. المهم جربوها وديك الساعة راه كدوز شي 3 ايام هكاك مع الشغل ومع توجد الفطور، مع غسل هادي غسل هادي والماعن ديال الفطور داكشي راه دغيا كتحيد. ايوا هادشي اللي تسالوني انا نجيب لكم شي حاجة اللي ساهله دغيا دغيا تقضي الغرض، حيت دابا هذا هو عصر السرعة، ولا كلشي زربان وكلشي حتى من الفيديو بنادم ما كيقدرش يكملو. شحال دابا درت فيه هذا؟ درت فيه 13 دقيقة، وراه ما كاينش لا يكملو، قليل اللي غيكملو. ولاني الا بغيتو تصدق لكم الحنة هي كملوا لي الفيديو من الاول حتى الاخر، وما تنساونيش بواحد ال like وواحد ال commentaire الا جات على خاطركم. هذا ما كان غير باش تحفزوني نزيد نعطي اكثر وصافي، حيت راه مده طويلة هادي ما بقيت كنصور. المهم هذا ما كان. الرشيمه راه انتي كتقطعي وكتقدي على ذوقك، بغيتي تتبعي نفس الرشمه اللي درت لك انا تبعيها، ما بغيتيش ديري نتيا على ذوقك. المهم قطعي وديري على ذوقك، هذا ما كان. والرشيمه راه طلعت فنه، تيعجبني انا هاد الحنة اللي ما تتكونش عامرة بزاف، تتكون عامرة غير شوية وكتبقى اليد خاوية باش كتبان الرشيمه، كتبان مزيان. المهم ديك الساعة نتيا اللي لا بغيتي العامر راه ترجعي لشي فيديوهات عندي قبل راه فيهم الرشيمات اللي عامرين، واللي بغات شي حاجة ما عامراش بزاف هي بحال هاد الشيء هذا راه تتجي الرشيمه راقية وزوينه فنه، وكتجي اليد باينة والرشيمه واضحة. وبالنسبة اللي بغى خفيف خف من هذا راه كاين، واللي بغى عامر. المهم الاذواق لا تناقش، كل واحد والذوق ديالو. حنا انا كنحاول ندير بزاف ديال الحاجات باش اللي بغى شي حاجة يلقاها. كاينين اللي عامرين وكاينين اللي ما عامرينش، وكاينين كلشي كاين. المهم صافي، وكتبداي صافي وكتبداي المهم انا راه بديت كنهضر معكم وانتم المراحل خلاص راهم شارحين راسهم بلا ما نحتاج كل فيديو نبقى نقول لكم كي ديروا كي ديروا. المهم راه الفيديو راه شارح راسو، ما نحتاجش كاع نقول لكم شنو ديروا شنو ما ديروش. المهم راه الفيديو فيه كتشدي داك العود الودنين وكتخدمي به وبشويه بشوية. المهم وبغيتي تزيدي شي اضافات، انا راه زدت بحال هكا، كتزيدي شي نقيطات شي وريدات الا بانت لك شي حاجة بحال هكا، شي بلاصة خاوية بغيتي تزيديها بيديك راه كتزيدي بدوك النقيطات هكا بشوية بشوية، ما تعصرش بزاف باش ما يتعصرش لك، غير بشوية. صافي هذاك دوك النقيطات وداك الشيء زدت عمرت بهذيك البلاصة بانت لي خاوية. المهم ديك الساعة كتبداي تتفنني بذوقك، وبغيتي اللي بغا زعما يتبع بحال هادشي اللي درت انا. المهم زدت دوك الوريدات في الصبع هكا، في الصبع الاولاني زدت دوك الوريدات في الجناب وزدتها هنايا وزدت الفوق. المهم نتيا كتعمري البلايص اللي بانوا لك خاويين، بغيتي تزيدي تعمري بيهم راه تتعمري بيهم، وهذا ما كان صافي. وكتسناي حتى تتنشف مزيان، او حتى تتنشف مزيان باش ما تجخلطش ليك. ضروري ما تسنايها حتى تنشف مزيان، اولا شدي شي غلاقه ولا شي نشاشه ونشي عليها، راه دغيا تنشف. صافي وكتحيديها وشوف المنظر تبارك الله كيف جا. المهم انا راه ديك الساعة في هاد اللقطة هادي راه التليفون عمر ليا stockage عامر، داكشي علاش ما كملتش معاكم التحيات ديال. المهم راه كتحيديها وكتعطي هاد النتيجة. شوف الرشيمه كي جات راقية، عجباتني انا وحمقاتني، جات راقية. داكشي اللي كيعجبني انا، هادي درتها لكم ماشي درتها على حساب الفيديو، درتها بذوقي، هادي انا نديرها ونخرج بها. حيت كاينين شي رشامي كنديرهم بحال هكا واخا عامرين واخا هكا كنديرهم غير باش ندير الفيديو، ولكن هادي حمقاتني. نتمنىكم تجربوها ونتمنى لكم رمضان مزيان مرتاحين وفرحانين مع وليداتكم ومع عائلاتكم. نتمنى لكم الخير، نتمنىكم تجربوا هاد الحنة وتردوا عليا. هذا ما كان، وخليت لكم الراحة وراحة البال. الى فيديو قادم، السلام عليكم.